مرحبا واهلا وسهلا فيكم. اذا انتم جداد على القناه وبدكم تتعلموا كل شيء يخص الميك اب والعنايه بالشعر والعنايه بالبشره، ما تنسوا تشتركوا بالقناه قبل ما تطلعوا. اليوم بدنا نحكي عن المكياج اللي بيناسب العيون البنيه او العسليه. البنات اللي عيونهم عسليه او بنيه كتير محظوظين يعتبروا، لانه اغلب الوان الميك اب بيلبق لهم، بس اكتر شيء بيبرز هاي العيون هي درجات الوارم او درجات الالوان الدافيه. كل الألوان اللي بتذكركم بالشمس بالنار هيدي بتعد ألوان دافية. يعني مثلا درجات البني، درجات البني على أحمر على أورانج على أصفر إكسترا على ذهبي مثلا. كل هول الألوان بتلبق لكم كتير. وشغلة مهمة كتير عشان تبرزي العيون العسلية أو البنية، إنك أنت تحددي عيونك دايما باللون البني أو اللون الأسود. إذا أنت عيونك كبار أو وسط ويلبق لهم الكحل بقلب العين، جو أهد واستعملي كحل أسود غامق. أنا اليوم اللي استعملته من بوبي براون. كمان لازم تعتمدي بالميك اب تبعك انك انتي تكفي الرموش، تستعملي دايما ماسكارا سوداء غامقة لحتى تبرزي رموشك، لأنه الرموش هي الإطار وهي أكتر شي بيبرز جمال العيون الغامقة. وإذا بدي رشح لك باليت وحدة فيها أغلب الألوان اللي تناسب العيون الغامقة، هي هيدي الباليت من أناستازيا بيفرلي هيلز. هول اللونين اللي فيكي تستعمليهم as a transition shade، اللون الانتقالي اللي ينحط على الكريس من أوله لآخره. هذا اللون بيج مطفي ما فيه ولا لمعة، اللي هو ينحط تحت الحاجب مباشرة. ودرجات الذهبي أو الصدفي اللي هي كمان كتير درجات تلبق للعيون البنية أو العسلية، اللي هن هول الاثنين. هيدا الفاتح فيكي تحطيه بالزاوية الداخلية، والغامق شوي فيكي تحطيه على الليد أو الجفن المتحرك. لدمج الكريس دايما اعتمدي لون بني محمر، يعني مثلا مثل هيدا كتير محمر، فيكي تاخدي شوي بني محمر على أخف منه. وكمان هيدا اللون كتير حلو للدمج، بس انك انتي ما تستعملي كتير منه، لانه كل ما استعملتي اكتر كل ما صار احمر اكتر اللوك. سو هول الاثنين اللونين، هيدا على فوشيا هيدا على احمر شوي بني. هيدا بالنسبة لإلي انا اركز اللون، بستعمله اكتر من هيدا. وطبعا ما ننسى البني الغامق المطفي لتحديد العين اللي هو هيدا. سو هيدي الباليت عظيمة كتير مهمة، وأنا برأيي كل بنت عربية بالميدل إيست لازم يكون عندها هاي الباليت، لأنه كل الألوان تلبق للعيون الغامقة. وإذا حسيتي من الملل من الألوان الغامقة أو الألوان اللي على بني، فيكي تاخدي الألوان البني المحمر اللي هي مثلا هيدي الباليت اللي هي من ريمل. الألوان بنية بس فيها حمار أكتر وفيها على بينك أكتر. وإذا بدك اقتراحات لآي شادوز تانية سنجل، مثلا إذا أنت بتحبي تستعملي سنجل، أو يمكن أنت أوريدي عندك، مثلا عندك هيدا من ايربن ديكاي. هيدا اللون اللي هو اسمه سبيس كاوبوي، ليك شو حلو. هيدا اللمعة اللي فيه بينحط على نص الجفن المتحرك أو الليد. كمان هيدا اللون من كيكو اللي هو رقمه 200، مش عم ينفتح بسهولة. هيدا اللون ليك شو حلو. هيدا اللون أنا استعملته لليوم. بالنسبة للماسكارا الغامقة والكحلة، أنا استعملت هيدي من لوريال اسمها بارادايس. هيدي سودا كتير غامقة، وهلأ كتير دارجة، يعني الكل عم يشتري منها. إذا بدك تشتري ماسكارا جديدة هلأ هيدي ذا ليتست بالماركت. وبالنسبة للكحل بحب هيدا الكحل لأنه هاندي سهل الاستعمال، القلم من بوبي براون، لأنه كتير أسود وبيريحني جوا العين، لأنه أنا بستعمل عدسات طبية عادةً، وهيدا القلم كتير مريح للي بيلبسوا عدسات. وهلأ رح نبلش الجزء الثاني بالفيديو اللي هو خطوة خطوة كيف عملت أنا هيدا اللوك. بدأت الآي لوك بإني أنا حطيت برايمر على الجفن كامل. بعد ما حطيته بإصبعي رجعت دمجته بالبلندينج براش لحتى ياخد أي شي زيادة. ومثل ما حكيت لكم ببداية الفيديو، أخذت هيدي الباليت، استعملت أول شي اللون البيج المطفي، حطيته تحت الحاجب مباشرة وبلشت أدمج. الهدف من هاي الخطوة إنه يسهل لي عملية الدمج بعد شوي، لأنه أنا بعدين رح أدمج على الكريس، فما بدي اللون الغامق يطلع فوق أكتر من هيدا الارتفاع. فالمنطقة اللي عم حط فيها اللون الفاتح رح يسهل لي عملية الدمج بعدين. هلأ أخذت هيدا اللون اللحمي الغامق، حطيته على الكريس. أول شي بلشت من الزاوية الخارجية من الكريس أو كسرة العين باتجاه الزاوية الداخلية بهيدا الشكل. وأنا عم بدمج، عم بتخيل مثل حرف V
مقلوب أو مثلا رقم 7، زاوية العين الخارجية هيك مسحوبة سحب لبرا، وعم تكون الزاوية الخارجية لونها غامق، كل ما نفوت لجوا عم يخف اللون. طبعا بهالمرحلة كتير مهم انه انا اخد وقتي بالدمج، ما بترك ولا مكان نص نص مدموج، لا لازم كله يكون بيرفكت مدموج، والعينتين يكونوا نفس الشي نفس الكثافة من كل الزوايا. بفحص طبعا العينتين وبقارنهم بهيدي الخطوة. بعدين باخد اللون البني المحمر وكمان يكون مات مطفي. كمان على الكريس نفس التكنيك حطيته ابتداء من الزاوية الخارجية باتجاه الزاوية الداخلية على اللون الأول. طبعا وأنا عم بدمج عم بتأكد كمان إنه كل الزوايا بتكون مدموجة مزبوط، ما في تقاطيع، ما في مثلا لون فاتح أو مثلا بقعة فاتحة بقعة غامقة، والعينتين كمان لازم يكونوا نفس الشي. هلأ بهالخطوة تاخدي أي لون ذهبي بتحبيه. الباليت فيها لون ذهبي، وفي هيدا كمان الذهبي اللي هو من ميك اب جيك، وفي كمان ذهبي من كيكو. أنا اخترت كيكو لهيدا اللوك، أنت بتختاري اللون المفضل بالنسبة لإلك. أول شي رشيت على البراش مثبت ميك اب، لأنه تعرفوا الألوان اللي كتير شمري بدها براش تكون مرطبة شوي لحتى تلقط اللون أكتر. أخدت هيدا اللون وضغطته بس على الجفن المتحرك، الجفن السفلي يعني. وبعد ما وزعته على كل الأماكن تأكدت إنه هو موزع منيح، أخدت بلندنج براش وعم بدمج حدود هيدا اللون، يعني مش على اللون، عم بدمج على حد اللون، على الحدود تبعيته، وعم بدمجه مع اللون اللي قبل. ولأني أنا بحب منتصف العين أو منتصف الجفن المتحرك يكون لمعة كتير قوية، رجعت أخدت الذهبي تبع ميك اب جيك وحطيته بس على منتصف العين، ورجعت دمجته بالبلندنج براش. وهلأ أخدت اللون الصدفي الفاتح وحطيته على زاوية العين الداخلية باتجاه الأنف ودمجته. رجعت أول شي حطيته اللون طبعا، بعدين أخدت بلندنج براش نظيفة ودمجته. هلأ بناخد البني المطفي ونحطه على الزاوية الخارجية بهذا الشكل، يعني بنعمل كأننا عم نعمل كات آي لفوق بس على الزاوية الخارجية، وبنرجع ندمجه طبعا ما بنتركه هيك. هلأ أخذت هيدي البلندنج براش الخاصة بالباليت ودمجته بطريقة كتير خفيفة. مثل ما حكيت لكم ببداية هيدا الفيديو، كتير مهم بالنسبة للعيون الغامقة انه احنا نحددها بالكحل. تختاري الكحل اللي انت بتحبيه. في ناس بفضلوا بني وفي ناس بفضلوا اسود. في حال عيونك كانوا كبار فيك او مثلا حتى لو وسط فيك تستعملي الاسود او البني مثل ما بدك. اذا كانوا عيونك صغار استعملي لون بيج بقلب العين، بس ما تنسي انه انت تحددي عيونك من برا، خصوصا الرموش العليا. بتحددي عينك لأنه كتير مهم إبراز اللون الغامق. عيونك البنية أو عيونك العسلية لازم ينبرزوا من خلال تكحيل العين. وبما أنه أنا هيدا اللوك التكحيل اللي عملته مدموج، رجعت استعملت اللون البني المحروق وحددت من فوق عيني، يعني حددت خط الرموش تحديد قوي. وأخدت هيدي الماسكارا، بما أنه هيدي الماسكارا كتير سودة وغامقة اسمها بارادايز اكستاتيك من لوريال، استعملتها واستعملت منها طبقتين على رموشي العليا، ورموش السفلى حطيت طبقة واحدة من هاي الماسكارا. هلا لأنه دمجنا الآي شادو، حطينا لون بني غامق، حطينا لون بني فاتح، وكتير كذا لون آي شادو، حسيت انه تحت عيني صار ديرتي، يعني وقع الآي شادو هرو. جبت وايب نظفت تحت عيني بميك اب ريموفر خصوصي للوجه. بعديها اخذت كونسيلر ايج ريوايند من مايبلين، حطيته تحت العين، نفس الوقت عملت فيه هايلايت لانه صار في كمية كتير بايدي. جبت كيبوكي براش من سيجما، رشيت عليها رشتين من مثبت ميك اب عندي اياه
ريحته مثل المورد، وهيدا العملية بتخلي البرودكت يدمج معك أسرع يعني. دمجت، لأنه أنا already كنت حاطة من قبل فاونديشن على وجهي. نظفت تحت عيني، تأكدت إنه هو كتير نظيف مثل ما شايفين، ودمجت، عملت يعني بحيث إنه أنا كأني عم بعمل هايلايت لوجهي. بالنسبة لتحت العين، اللي تبقى بالبلندنج براش اللي استعملتها أنا لدمج الآي شادو فوق العين، أخدته وحطيته تحت العين ابتداء من الزاوية الخارجية. يعني أنجأ حطيت آي شادو لأنه البراش ما كان عليها أي شيء، بس المتبقي من دمج الآي شادو بالخطوات السابقة. رجعت أخدت برونزر من شانيل، وعملت مثل كونتور لوشي ناعم بهذا البرونزر، وبعديها استعملت ليبستيك مع تحديد. التحديد كان من ساموا بني، هو كان أقرب لون لحمرة اسمها انترفيو من هدى بيوتي. هيدا اللون كتير حبيته أنا، الليبستيك حسيته هيك بيلبق كمان للسمار وللعيون الغامقة البني تبعها كتير حلو. هيدا كان كل شي لليوم. بتمنى انه هيدا الفيديو يكون عجبكم ويكون مفيد بالنسبة لإلكم. كل المستحضرات اللي استعملتها لليوم هي مكتوبة تحت بالدسكريبشن بوكس. إذا عندكم أي تعليقات أو ملاحظات عادي اكتبوا لي إياها تحت بالكومنتس. أنا بحبكم كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.